حرقت لحنك يا زبالة. www.rap-العراق.com. الثاني رجع، انا رجع الثاني سكران، عصب دفع انفجارات، كلماتي كنيران، اللاعب انا بال flow، بال flow اللاعب انا. يلا احكي، يلا قول، الساعة من يقعد انا قتل دفع هذا سكت ما عنده. انا رجع رقم اللي خلالكم هسه حد اسمع القدام قبل راح اعيده من جديد. انا الوالي اصلا فوق، كنتم تحت اقلام عبيد. انا عمة انفجار، الحارة من عندي نار، اما طلعكم ارصاد يا اخي عن الدار. اعتزال، انتحار، يا ابن القحوة لا تحتار، بالحق انت طايح بوسط هذا الاعصار. يا ابو رد، انا عارف صوتي رمي دانك، انا شو مضرطة. لا والله لا مو فن التجميل، خبرة كبيرة كل واحد جاي لا تشرنا group الدي سي. ابن القحبة، هذا لحن تغني عليه، راجع وش ماله سكران. هي هاي رجعتك، اول ما رجعت حرقت لحنك. اوه يا للعار، اقول لك انت حيوان، لا تحيون بروحك. لك بابا، وين عايش انت يا دي جي كي؟ يعني حتى من تنغز تنغز غلط. طيح الله حتى يعطيك اختك يا عار. لك ابقى اعلم بيك، بس اترجى منك اذا انت واختك تتلابسون بنفس البديات. هاي ابن القحبه يحكي على نبرة صوتي وهو يما مستخنن. الله يا الله، قال هو الوالي، قال ابن البريج. على كل، تعال اعلمك اصول الراب واعلمك شلون تمشي على اللحن وتساوي طبقات صوتك. يمكن بعدك ما تعرفني منا، خلي شخص براسي يقول لك يعني شوقت تتوب، مو انت تحت مداسي. كم مرة حذرتك، قلت لك ابعد عني لا تتشوه، كلماتي هذه نار تحرق اهلك بس تتفوه. يا ابن القحبة، ريحة ار ما بيكم، مو ريحة راب، بعدكم على الساحة صغار، يعني لساكم طلاب. تذكر ليش يا بن عيري انك من دسات تهاب؟ قوة صوت الشق ثوبك وتبعثر النار الهاب. تقلد مستر ليون بفلواتك، ما خجلت تتلزق بغيرك ليش؟ هذا لاني في حيرة عيري بيكو بال big boys يشوفكم الاستيتين في group street منقص بعضكم يا وسخين. اشوفك راجع متحمس بس خطي يحرق لحنك، ولك كم مرة افهمك جوز ولا تندق بعمك. هذه المرة نيجي لحنك، بس بالجاية تاني جمك، اذا تنغزني من ثاني بالنعالة تهتك عرضك. اوقف، خلينا نشرب جيجار هذا. تعال بابا تعال. لك بابا، انت وين نبرة صوتك؟ نبرة صوتي وين؟ مستواي رادكم 14 سنة ضوئية يلا توصلونه. واحد فلسطيني يتلزق بالعراق، وواحد emo، والثالث اسمه مي ورد مدري شاي، فجأة واصل بصورته، وجماله جايبين واحد رابع من الشارع يترجم بالجوجل وما ضابط اللغة ولا التسجيل، ومخلي يشمر على العالم خوات القحبة. لا، والاقوى من هذا الشيء منضغط من قميصي.